Oui، السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. L'équipe، جيتكم فيديو جديد. على بالي طولت عليكم، عندي 3 شهور ما طلقتش فيديو، بالك حتى اكثر. واش غديروا l'équipe، ظروف. راني بالسيف درت لكم الفيديو هذا. في الفيديو هذا l'équipe راح ندير لكم كيفاه تحملوا لعبه SAMP وكيفاه تدخلوا لل serveur تاعنا، serveur DZ Life Roleplay. كيما على بالكم راه رجع عنده كي غير برك وين رجع l'équipe، راه مرطو الجماعة ومريقل من كلش. نعت لكم قوانين تاني شويه، معناتها ديروا معاكم like، خليو commentaire باهيه l'équipe، ديروا abonner، واعذروا لا كان كاين المونتاج شوية ناقص. اول حاجة l'équipe، نروحوا لل Play Store باه نحملوا SAMP. نروحوا ونكتبوا SAMP، حاجة عادية خلاص اخاوتي التحميل. Normalement راكم والفتو، درت لكم بالك trois les vidéos بزاف تاني في التيك توك، معناتها normalement راكم والفتو، c'est bon. نكتبوا SAMP l'équipe، اكتب SAMP برك، لا نشر لا والو، تطلع لك هي الاولى، c'est bon. محملينها 10 ملايين، ما كانش كيفاش ما تطلعلكش. تكليكي installer l'équipe، نستناوها تطلع على l'équipe واني نرجع لكم. C'est bon، هكا راهي طلعت مريقله. نكليكيو على هادي تجيني l'équipe، كي تدخلوا لها نكليكيو على yes. راني مبين لكم كلش l'équipe، les boutons اللي راني نكليكي عليهم ام يبانو لكم بالاحمر، مريقله l'équipe. نكليكيو تاني طلعنا هادي la page بالروسيه، نكليكيو على ال bouton تشيني، كليكي على ال bouton تشيني. ما تفهموش راهم كاتبين لا والو، هي مكتوبة download اصلا. نستناوها، c'est bon راهي طلعات، نانستاليوها، حاجة عادية خلاص خاوتي، ما تعقدوها ما والو، حاجة عاديه. ندخلوا لها، ندخلوا للثانيه هذه اللي طلع اللي انستاليناها، نانستاليو ونخيروا ال full light اللي جات l'équipe كيما تحبوا نتوما. نكليكيو على yes هذيك ونخليوها دير تانستالا l'équipe. باه ما لو كان تخرجوا يتحبس لكم، ديروا كيما هكا كيما في الرادميه l'équipe، خليوها هنا وراهي تيليشارجا وانتوما ريقدوا اموراتكم. دركا راهي كملت l'équipe téléchargement، c'est bon راهي كملت. نروحو لل settings l'équipe، نديرو ديك تاع chat settings هذيك نديروها 5 باه ما ديرونجيكمش، ونشعلو هذوك. ديرو كيما راني مداير l'équipe، ما تفلسفو ما والو، ديرو كيما راني مداير. نروحو لل serveur نفاصيو هادي l'équipe. L'équipe عسرت باه نحيها ونعاودها في المونتاج ونزيد نفاصي وشغل بديت في الفيديو. المهم اعذروا خلاص، راني زدت عاودت الفيديو المرة الثانية. المهم l'équipe، هادو évitez عليكم، هادو سيرفرات هكاك برك، ماهمش سيرفرات تاعنا، وهادو تاني مش تاعنا. تاعنا تحطوهم لهنا في ال favoris تاع l'équipe، مريقلا. دركا خاصنا ال IP. ال IP كيف نجيبوها l'équipe؟ نروحو نحملو، تروحو تحملو ال Discord وتفتحو فيه compte l'équipe، وتروحو la chaîne تاعي في اليوتيوب. راني نخليكم serveur Discord تاعنا تاع ال serveur في les commentaires. ما تدخلوش منا من ال bio l'équipe، اما عنده Discord كيما تدخل من ال bio يطلعك يطلعك لل site تاع ال Discord تاعهم، تا évitez عليك، روح طول les commentaires يديك لل serveur تاعنا، نريقلا l'équipe. تروح لهنا للكروم، تكون راك متيليشارجي Discord وفاتح فيه compte، تكليكي accept invite، يديك طول ال Discord، ما عنده وين يديك. نروحو تستنى هادي الدور، تروح لل Discord l'équipe. راني عسرت بها الريق المونتاج، والله غير ما معيان ومانيش قاعد l'équipe، والله معناتها غير عذر راني قلتها لكم. نروحو لهنا نستناو شويه، راني داخل فيه بعد، بصح نعت لكم كيف تجيكم، شو اللي يجيكم القطع خلاف. Discord l'équipe مهمة تدخلوا به les gangs، ديروا به ال test وديروا به بزاف امورات l'équipe. يعني لازم ال Discord، ما تقولوليش ما لا لا اعطيني ال IP، لا لا، Discord لازم. مريقلا هاي يطلع لكم هكا، بعد ديروا accept invite، تكليكيو عليها l'équipe. لهنا l'équipe، قبل ما نروحو نجيبو ال IP نعت لكم شوية قوانين امورات هذوك باه ما تغلطوش l'équipe وما تلعبوش zéro RP في ال serveur. علاه؟ لاخاطش ال serveur راه عنده قوانين تاعو، عنده قوانين تاع ال roleplay l'équipe. ال RP كامل راه فيه قوانين، نقراو لنا هادو القوانين كاملة l'équipe، قوانين المدينه، من بعد ما يزيدوهم الجماعة المصطلحات تاع ال serveur l'équipe. هادو هما اللي تستعملوهم في اللعبة الداخل. علاه؟ لاخاطش راكم كشغل ال RP، ما كومش تلعبوا هكاك برك l'équipe، ال RP عنده قوانين تاعو، نريقلا. نروحو درك نجيبو ال IP. نروحو للشاط العام، تجيو لهنا لهادي ال room هادي، تكليكيو عليها وتدخلو تكتبو IP. Discord ساهله l'équipe، زعما يبان لكم شوية معقد مع الاول بصح ساهل. نهاو بعثت لنا ال bot ال IP، نديرو له copy text، نخرجو نروحو لل SAMP. C'est bon، هكا دخلت، نكليكيو على serveur هذيك، نروحو لل favoris، نحطو ال IP، c'est bon مريقلا l'équipe. L'équipe، دركا نريقليو الاسم. الاسم l'équipe ويجيكم هكا فارغ، هذا هو اسمي، نفاصيه عليكم باه ما تخلطوش. واش ديروا l'équipe؟ تكتبوا مثلا اسمك امين، حكيم، عبد القادر، عبد المطلب، المهم اي اسم اخويا. تكتب اسمك ومن بعد دير الشلطه هذه. الشلطه هذه لازم اخوتي، اي لازم، ماشي ما ديرهاش ومن بعد تقول لنا ما عرفتش ندخل لل serveur، لا serveur ما دخلنيش او ما يدخلكش serveur كما ديرش الشلطه هذيك بين اسم واسم. دير في بالك الا ما درتهاش ما يدخلكش، والله ما يدخلك. هاي مريقله l'équipe، دير الشلطه هذيك ومن بعد زيد كلمة وخلاص، هذا ما كان. لهنا مدوا الصلاحية تاع المايك باه توليو تهضروا مع الناس بالمايك، كيما على بالكم باللي serveur راه بالمايك. وصبر نقلبوا خير التليفون باه تبان لكم مليح الحالة هكا. اي bien، دخلوا l'équipe، دخلوا عادي، serveur يدخلكم، تستناو شويه. هاي تدخل بزربه l'équipe، هاي دخلت، join the game. لهنا ال mot de passe، ال mot de passe l'équipe، هذا ال mot de passe تاعكم. ما باليش واش ديروا ال mot de passe، ديروا برك ال mot de passe تاعكم، بصح l'équipe راكم ديما تدخلوا به، فهمتوا l'équipe؟ تكتبوا تزيد تعاود تكتبوا، هذا ال mot de passe تاعكم l'équipe، تاعكم ديما تدخلوا به ال compte، ديما ديما، فهمتوا l'équipe؟ نديرو register، c'est bon. لهنا نخيروا الجندر، نخيروا الجنس male، خيروا male عادي. لهنا العمر تاع الشخصية تاعك، مش عمرك، عمر الشخصية تاعك اللي راح تقمص بها ال role play داخل في اللعبه. لهنا الاخر، لهنا skin، مريقلة l'équipe؟ لهنا ديرو skip برك بلا ما تزيدو تكلفو روحكم، c'est bon. هاو السيد تاني راح يدخل مورايا. لهنا نديرو yes. اكتبوا لهنا في /n الا حبيتو واحد ينعت لكم واش ديرو في ال serveur، ولا هنا تجيو ديرو ال rent car l'équipe. لهنا تكريو ال moto l'équipe باه تتحركوا بها، على بالي ما عندكمش موطوات في البدايه. لهنا تكليكيو على rent car، تكتبوا rent car. كيف تكتبوا الاوامر l'équipe؟ تكليكيو على الكتيبة اللي من الفوق هذيك وتكتبوا الامر تاعك rent car، ومن بعد دير engine عادي، engine عادي اخويا، تنوض هاد الطاكسي تاعك. ولا هنا هبطني سي خونا. ودركا l'équipe راح نعت لكم كيفاه تخدموا la carte nationale تاعكم، ونعت لكم البلاصة تاع البلديه. البلدية l'équipe هاي راكم قاعدين تشوفوا فيا وين راني l'équipe. تجيو لهنا، هذه هي البلديه. نتوما تكونوا لهيه، تريسباونيو لهيه، تجيو دوكا دوكا l'équipe، تجيو لهنا او قدام ال poste police. الا ما عرفتوش تسقسيو الناس اخويا كي يديوكم ليها، فهمتوا؟ تجيو لهنا، طلعوا الدروج اخويا عادي، ما تعقدوش الامور l'équipe. تخرجوا البوطوات هادو، تخرجوهم منا وتكليكيو على Y، تدخلوا. هاي بلديه اخويا، تخرج la carte تاعك nationale. والاولى هذيك l'équipe راكم طلعوا بها ال level تاع ال compte تاعكم. كاينين خدمات لازم يكونوا ال level تاعكم طالعين بزاف، مريقله l'équipe؟ هيا نزيدو خرجوا. هاو السيد الثاني راح يزيد يخدم la carte nationale تاعو. هم كامل يجيو لهنا، معناتها مينعتو لكم لو كان ما تكونوش تعرفوا. نزيدو نخرجوا l'équipe، نزيد نعت لكم تاني كيفاه تكريو ال moto باه ما تبقاوش كاك تجاراو ومن بعد تعيطوا admin نعت لي كيفاه، نعت لي كيفاه. تجي يا خويا، هاهي تشوف في هادي منين تلقاها خويا؟ ارواح راك تقرا rent car، تقرا في الامر هذاك، اكتبو، عاود اكتبو بعد rent car، تطلع لك اخويا. اكري ال moto هادي فاجيو، هادي راهي 200 دولار برك وخلاص، هذا ما كان l'équipe. تكليكي على ال N وتنوضها، مريقله l'équipe؟ كما ما تزيدوش تقولوا لنا ما عرفوش ولا. وباه تنوضوا ال moto l'équipe، هاني زدت عاودتها لكم ثلاث مرات. تكليكيو على ال N وتكليكيو على engine وتنوضوا، تكليكيو على ال X هذيك وتنوض اخويا، مريقله l'équipe؟ لهنا جينا للمول، راح نعت لكم ثاني كيفاه تشريو التليفون وتشريو ال GPS l'équipe. هادو زوج امورات تحتاجوهم في البداية تاعكم. GPS باه تعرفوا البلايص تاع الخدمات تاع l'équipe وتعرفوا البلايص تاع الخدمات générales، فهمتوا؟ البلاصة تاع المول راني نعتها لكم في الخريطه، هذه هي. تكليكيو على Y l'équipe. لهنا ادخل الاول هذا بعد حانوت، هذا هو اللي فتحته لكم بعدا. واش دير؟ تكليكي على الكتيبة اللي من الفوق، ديما ديما صاحبي، تكليكي على الكتيبة اللي فوق وتكتب الامر تاعك buy، فهمتوا l'équipe؟ تكليكي، اكتب الامر تاعك buy، ها BUY، مريقله؟ نخيرو الاول، هذاك هو التليفون. نخيرو، نشريو ثاني GPS. GPS هو l'important الكبيرة اللي فيه، تحتاجوه بزاف l'équipe في البديه. ونزيدو نشريو التليفون، مريقله l'équipe؟ ال GPS باه تخدم بها l'équipe خاصكم تكتبوا الامر تاع /locate، مريقله؟ تكتبوا الامر هذا /locate. احكموا الاوامر هادو عندكم l'équipe، راكم بعدا توالفوا بهم وتحفظوهم زعما بلا ما تبقاو تكوبيو فيهم، مريقله؟ تكليكي على الكتيبة اللي من الفوق، تكتب /locate باه تعرف البلايص تاع الخدمات، مريقله؟ هانا كتبنا /locate. Cliquer على الاولى job location، البلايص خدمات، ولا هنا نخيروا لكم ال miner. كاين بزاف خدمات على l'équipe، خيروا اللي تحبوا. نخيروا تاع construction، هذه job مليحة بزاف، فيها دراهم بزاف. تولهوا برك على الطريقة l'équipe، شغل المدينة فيها red zone، فيها green zone، زعما باه نزغلطوش ويخطفوكم ولا تقولوا خطفونا وكيفاه. لا يخطفوكم، هذا هو ال RP l'équipe، كيما تفرجوه في les lives تاع FiveM، ما كانش حاجة كبيره. لهنا ثانية راهي كاينه ال rent car l'équipe، زعما بلا ما تكسروا ريسانكم وتبقاو تدوروا وتجريو وتهبطوا الناس من الموطوات تاعهم ولا الطاكسيات تاعهم، لاخاطرش هادي اي zéro RP l'équipe، والادارة يدخلكم للحبس بسبه اللقطة هذه مريقله. لهنا رانا وصلنا، كيما ديروا ال GPS l'équipe وديروا الخدمة واش وين راكم حابين تروحوا، وينعت لكم ويدير لكم النقطة الحمراء هذه في الخريطة وتروحوا لها. تكليكيو على الان l'équipe، تكليكيو على الاولى هذيك take job. لهنا اني عندي، اني هزيتها من قبل. نطلعوا لهنا كيما قاعد يخدم السيد، نخليوه، نجبدو روحنا خير نخدمو وحدنا. تكليكي على الان وتبدا تحفر، يحفر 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 او يهز الحجرة وتروح تديها للنقطة الحمراء. مريقله l'équipe، حاجة سهله. هكا راك تلم في الدراهم، تلم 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 تلم، بعد يوصل تشري بها امورات، تدور زربوطك، ما على باليش انا واش ديرو. لازم تتعلم، فهمتوا l'équipe؟ هكا باه تعرفوا تدوروا ال RP تاعكم، هكا راك تخدم اخويا. حبيت نقول لكم ثاني l'équipe، ال dealership تاع الطاكسيات تاع ال serveur تاعنا ها هو، هذه هي البلاصة تاعو. لهنا راهم يحطوا الاعلانات في ال Discord، الاوقات اللي يبيعوا فيهم الاخر، اللي يبيعوا فيهم الطاكسيات l'équipe. راهم يحطوا لهنا الطاكسيات وتجي لهنا تساوم، تجي تلقى الشاف اللي يحكم الوحدة ال dealership، تساومو اخويا ويعطيك السعر وتشري وتروح، فهمتوا l'équipe؟ حاجة سهلة ومش صعيبة خلاص. ها هو البلاصة تاعو قدام الشط، لهنا تجيه من تلقاه من تحت القنطرة هادي. ولا هنا l'équipe راح نعت لكم كيفاه تريبورتيو admin، كيفاه تعيطوا ال admin في ال serveur لو كان يصرى لكم كاش problème، bug ولا ما عرفتوش حاجة ولا حابين تطلبوا مساعده. تكليكيو على ال H هذيك او تكتبوا لهنا السبب، واش عيط ال admin واش عندك، فهمت؟ تكليكي على هذيك report وخلاص، مريقله l'équipe، مش حاجة اللي صعيبه. ولا تقدروا ديروا تاني، تقدروا تكتبوا من الكتيبة اللي من الفوق هذيك، تكتبوا /RDM. حفظوهم هادو الاوامر l'équipe، راكم تحتاجوهم، فهمتوا؟ كيما تخدموا بهم بزاف راكم تحفظوهم automatiquement. تكليكي وتكتبوا ال ID تاعكم، تكتبوا RDM ID. هاو ريبوندا لي بعد ال admin. كيف تهضر معاه؟ تريبوندي له ب RR، تكتب /RR وتكتب له ارواح لي ولا اني عندي هك، اني عندي هك، مريقله l'équipe. وساعات les admins l'équipe ام يقدروا يريبونديو لكم بالكتيبه من الفوق، يقولوا لك واش بيك، تقول له، فهمت؟ او قد يشوف فيك او قد يسبيكتي فيك، كان زعما تكون باقي ولا داخل تحت الارض ولا ما على باليش طايح من السما ولا، فهمتوا l'équipe؟ او يشوفك برك سبيكتي عليك l'équipe او يريقلك، مريقله. مش لازم حتى يهبط عندك ويفزد ال RP، وراكم فاهمين، راكم على بالكم كاين. وحبيت نقول لكم ثاني l'équipe باللي في المدينة هذه عندنا في ال role play تاعها باللي راهي فيها green zone وفيها red zone وفيها orange zone ثاني، فهمتوا واش معناها؟ ال green zone l'équipe منطقة امنه، المجرمين ما يقدروا يديروا فيهم والو. زعما هكا تعرف حقك، شت هادي اللي ندير لك فيها، زعما راني نعين لك فيها، فهمتوا؟ والنص هذا orange، يقدروا ياغريسيوك فيه وما يقدروش يخطفوك. بصح الجهة هذيك اللي من هيه green zone، ما يقدروا يديروا لك والو l'équipe، مريقله. هكا واحد ما يدير لك كاش حاجة ولا. ولي من برا هذه كامل هذه red zone، هذه الصحراء هذه كامل كامل كامل، المدينة الاخرى، المدينة هذيك، هادو red zone l'équipe. معناتها لو كان تدوروا فيهم ام يقدروا يخطفوكم، يقدروا ياغريسيوكم، يديروا لكم واش يحبوا، مريقله l'équipe، كاباه ما تغلطوش. ونزيدكم ثانية l'équipe، في اكسيون مثلا تكونوا في ال red zone، صرات كنتو تخدموا جيتو مروحين من ال red zone هذه، يتلاقاكم مثلا انا هو المجرم، يتلاقاكم واحد l'équipe هز عليكم السلاح، راكم automatiquement لازم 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 تحبسوا l'équipe، ما تكيتي ما تخرج ما والو. الا كيتيت l'équipe راكم تباناو من ال serveur، وهذا الحاجة هذه ممنوعه. مريقله هكا l'équipe، بكا ما تلقاوش راكم في الحبس ومن بعد تريكلامي وهكا هكا. الامورات هذو ممنوعين l'équipe في ال RP. ما زعما العبوا RP قد قد. هز عليك السلاح السيد، ما عندكش السلاح، لازم تهز يديك كيما FiveM l'équipe، تهز يديك، اركب معاه، يخطفك، يدير لك واش يحب، المهم هو راه كشو ال power عليك، راه عنده القوة عليك. مريقله l'équipe، ما تكيتيوش. هذا واش نقول لكم، العبوا ال RP تاعكم. وكاينه ثاني l'équipe في l'action تاع بوليسي، يكون عندكم مثلا حوايج ممنوعين، crack، pot، زطله، سلاحات منا. l'équipe كيما يجيكم بوليسي راكم ممنوع عليكم تخرجوا، ممنوع ممنوع منعا باتا. اذا خرجت راه يتعاقبك الاطاره وتقدر حتى تروح بحضر من المدينه، ما تزيدش تلعب خلاص. لا، هنا راه البوليسي راه طلب مني la carte nationale. كيف تعاملوا l'équipe؟ يقول لك اعطيني la carte nationale. واش دير اخويا؟ اولا قول له اعطيني الامر، لكن ما تعرفش الامر قول له اعطيني العطاله او يعطيك العطاله، او دوك يكتبها لي، ها هي show ID، show ID. l'équipe كابه تعطي له carte nationale ويتبان عنده، كيما تعطيها له يتبان، يبان له عمرك، يبان له كلش. لهنا show ID وتكتب ال ID تاعو 6، ها هو 6 فوق راسو. هاني نعت له la carte nationale. يقدر ثاني يطلب منك كيما تكون في منطقة غير آمنة يقدر يطلب منك تفتيش. هز يديك، هاو قال لي هز يديا. نكليكي على ال H هذيك ونكليكي على anim وندير هز يديك، هاي نخير هز يديك، ها هزيت يديا. لهنا يقدر يفتشني كيما يحب l'équipe، الا لقى عندي حاجة يقدر حتى يكلبشني، يقدر يدير لي les menottes ويديني ويحقق معايا وكلش. هذا هو ال RP l'équipe. ماذا بيكم العبوا كيما هكا وخافوا على ال caractère تاعكم ثاني l'équipe، ما تدوروش هكاك برك، ما تدوروش في ال red zone بزاف. ما خاف على ال role play تاعك، خاف على الشخصية تاعك في ال serveur. ولهنا ولقى عندي سلاح كيما شفتوه قبيل، يعني كيما كنت راكب في ال moto كان يبان سلاح. انا راه طازاني هزني، زعما عنده الحق كامل l'équipe، زعما ما ظلمني ما والو. ما تكيتيوش من الامورات هذه l'équipe، هذا واش نقول لكم مريقله. وهذه l'équipe رانا كملنا الفيديو. صحة عيدكم l'équipe. دوك نطلق شوية الفيديو، نطلقو قبل العيد بالك بواحد الساعه. ما تنساوش like l'équipe، بارطاجيو لصحابكم ثاني la vidéo، وسلام عليكم. ما تنساوش l'équipe، راني مخلي لكم serveur Discord، الرابط تاعو في ال bio، مخليه لكم ثاني في les commentaires، ادخلوا من les commentaires خير. وهذه هي l'équipe، السلام عليكم و peace and love. هيا السلام عليكم.